اطلع للبر يا سيدي. يا ربي وانت ربي يتلكتف في rond-point الفلوس. احنا مهمتنا حماية. صاحبك راجل قلب الدنيا وحقق نجاح كبير في تونس وخارجها، لكن السؤال اللي الناس الكل تطرحه: هل باش يكون فما جزء ثاني ولا الحكاية انتهت مع الجزء الأول؟ اليوم باش نغوص في التفاصيل، نحكيو على الشائعات، تصريحات الممثلين وشو التوقعات للمستقبل. حضر قهوتك وركز معنا في الفيديو، فالفيديو هذا فيه برشا مفاجآت. قبل بدايته يا ريت تشتركوا في القناة، تدعونا like وتفعلوا جرس التنبيهات باش يوصلكم كل فيديوهاتنا أول بأول. شيخة. قبل ما نحكيو على المستقبل خلينا نرجع شوية للوراء. علاش صاحبك راجل كان من أنجح المسلسلات التونسية في الفترة الأخيرة؟ سيناريو يجمع بين الأكشن والكوميديا، شخصيات قوية مثل عزوز ومهدي اللي تقمصوا أدوارهم بطريقة رائعة، مشاهد شدت الناس وضحك برشا ودخلت في memes التوانسة. هاني لا ضرب لا جعالة، قعد فيها الخدمة مساطت. أما توا السؤال اللي يهم الناس الكل: هل فما أخبار رسمية على جزء ثاني؟ حاليا لا توجد معلومات مؤكدة حول إنتاج جزء ثاني من المسلسل صاحبك راجل، ولكن تم الإعلان أنه يوجد إمكانية كبيرة أنهم يقوموا بالجزء الثاني في المستقبل. المخرج لمح في تصريحاته الأخيرة، لكن الإنتاج مازال ساكت. هل هذا معناه مفاجأة قادمة أو المشروع توقف؟ إذا كان فما جزء ثاني، شنو هو الحكاية اللي نجمو نتوقعوها؟ تكملة القصة على نفس الشخصيات لكن بمغامرات جديدة، شخصيات جديدة في عالم صاحبك راجل مع ضيوف شرف من الجزء الأول. انتم شنو رايكم؟ هل تحبوا تشوفوا جزء ثاني من صاحبك راجل ولا تحبوا المسلسل يبقى كما هو بذكرياته الجميلة؟ اكتبوا لنا آرائكم في التعليقات واحكوا لنا السيناريو اللي تحبوه. ما تنسوش ال like وال subscribe وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. يلا مع السلامة.